سلام حبيباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه المحاجب، يجوا مورقين وحارين كيما يحب الخاطر. بما ان المحاجب تم تصنيفها ضمن اجمل الاطباق النباتيه، حبيت نشارك معكم هذه الوصفه. يلا مع بعض نبداو في طريقه التحضير. في الجفنه تاعي كنت درت كيله تاع سميد يكون رطب مع كيله تاع فرينه، درت لهم شوية ملح وطميتهم بالماء. نقعدوا نزيدوا بشوية تاع الماء وندلكو في العجينة تاعنا، ما ندلكوهاش مليح، نغطوها ب sachet nylon ونخلوها تريح. بعد ما تريح لنا العجينة تاعنا مليح، نشكلوها كويرات ونخلوها تزيد تريح لنا تانيك. وفي هذا الحين نروحو نخدمو تشكتشوكه تاعنا. كنت قطعت البصل، درتو يتقلى لنا شويه، من بعد زدت له طوماطيش وفلفل يكون مدروس باش تجينا التشكتشوكه تاعنا حارة. وتبلت التشكتشوكه تاعنا غير بشوية ملح وفلفل الكحل. بعد ما طيب لنا التشكتشوكه تاعنا، نبداو نشكلو في المحاجب تاعنا كيما راكم تشوفوا. نحلو العجينة تاعنا بشوية تاع الزيت، نديرو لداخل التشكتشوكه، نغلقوها ونبداو نطيبو فيها. انا كنت درت الطاجين تاعي يسخن لي من قبل. نبداو نطيبو في المحاجب تاعنا. شوفوا المحاجب تاعنا كيفاش يجونا خفاف ومورقين، وهذا هو الشكل النهائي تاع المحاجب تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.